مرحبا بكم. أنا ياسين قزاح، gérant جيريفيزيون دار أثاث القزاح، موجودين في شارع أبو محمد الغزالي بوحسينة، تو ناصبين في المعرض سيدي عبد الحميد سوسة. نخدموا tout ce qui est meubles، les salons، salon de thé، séjour، salon manger، بيوت نوم. مرحبا بكم، عندنا كل شيء، ان شاء الله نقوموا معكم بالواجب. مرحبا بالناس الكل، وعندنا عاملين réduction، اسوام باهيه. مرحبا بالناس الكل. معكم ملكة من société Esprit Meuble، تلقاونا تحديدا في معرض سوسة الدولي. نستناوكم ان شاء الله ب nouvelle collection، tout ce qui est بيوت نوم، صالات، les séjours، بيوت الفطور، كل ما يخص الاثاث نتاع الدار والموبيليا. وبالطبيعه جيناكم بال nouvelle collection، tendance جديدة وباسوام معقوله، rapport qualité prix كالعادة وكما تعرفونا، حاجة معقولة للناس الكل. كل نهار ان شاء الله نستناوكم من 11 نتاع الصباح حتى كشي 7 نتاع الليل. مرحبا بكم. مرحبا بكم جوهرة فام في معرض سوسة الدولي. نحن اثاث مهر، نبيعوا الاثاث، يعني موبيليا، les salles à manger، les salons، فهمتني. موجودون المقر نتاعنا في طريق المستير بنبله. مرحبا بكم في معرض سوسة الدولي. ننصحوا الحرفاء نتاعنا باش يتصلوا بمعرض سوسة الدولي، فيه beaucoup de choix، يعني les stands ما شاء الله، ال meubles، يعني collection جديده، فهمتني. وننصحهم باش يتفضلوا بحذانا ونفرحوا بهم ان شاء الله. عسلامة، مرحبا بكم، مرحبا بكم في المعرض سوسة الدولي. Déjà عندنا احنا لهنا في société Esquif Home، عندنا des tapis، عندنا ال fourrure، عندنا ال lapin، عندنا les coussins، عندنا tapis salle de bain، عندنا tous les produits pour les décors. Déjà عاملين هوني في المعرض برومو 25%، 20%، ومرحبا بكم. و déjà عندي بوتيك في خزامة Esquif Home زاده، شارع امام مسلم. مرحبا بكم. Déjà في البوتيك عندي tous les produits pour les décors، textile، كل شيء، حاجة haut de gamme، وعامله برومو هوني في المعرض وفي البوتيك، ومرحبا بكم. مرحبا بكم، اني ريم، chef d'agence، agence société البيت السعيد سوسه. Donc احنا اليوم موجودين في معرض سوسة الدولي. مرحبا بكم، تنجموا تزورونا، عندنا promotion باهيه، عندنا des offres مزيانين. Déjà nouvelle collection في les chambres à coucher، les salles à manger و les salons. عندنا agence في حيريا سوسه، عندنا طريق منزل حرب، عندنا تونس، جابس والكاف. مرحبا بكم، وتلقاونا ان شاء الله موجودين في المعرض ونفرحوا بكم ان شاء الله.